السلام عليكم الخوت، كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. الحمد لله تحيدوا العقوبات ديال الفيسبوك. الان بقى غير الدور ديالكم ان شاء الله باش تعاونونا تدعمونا ان شاء الله باش يطلعوا الفيديوهات ويعاود يرجع التفاعل مزيان، باش نحاولوا نرجعوا ثاني في ال rythme اللي كنا غاديين فيه، تحدي ديال الفيديو في النهار ان شاء الله، معلومات وحاجات كتخص الاخوان المهاجرين. بالنسبة للقانون اللي هاضرين عليه دابا، حاجة موثوق منها، يعني ماشي من داكشي ديال دوك الصفحات ودوك القنوات اللي باغيين غيطلعوا ال buzz وكذا، يعني حاجة رسمية ان شاء الله غادا تكون. غير هما مازال ما مذكورينش، ما مشروحش بزاف الشروط لحد الساعة. الشروط كاينين اللي صحاح، يعني واخا خاص الانسان يكون داخل اسبانيا هنايا في 31 في دجنبر 2025، يعني هذا شهر 12 هذا خصو يكون هنا في اسبانيا. وكاتبين واحد اللعيبة اخرى، يعني خاصو يجيب 5 شهور. واش يعني هما كيلمحوا على اساس انهم في شهر 5 غادي يحلوا قانون وغيخدموا داكشي في شهر 5، او كيهضروا على مثلا على خاصو يكون جايب 5 شهور قبل هاد التاريخ هذا. المهم كيقولوا انه هاد التاريخ هذا كيخصو يكون هنا في اسبانيا، وقايلين انه يكون عنده على الاقل 6 شهور، 5 شهور، 5 شهور بالبروفات يكون عايشهم هنا في اسبانيا ما خارجش منها. غالبا كيقصدوا بها يعني في شهر 5 الجاي ان شاء الله غادي تفتحوا الاوراق، يعني بحال كيديكلاريو لك دابا ان شاء الله وغيفعلوا هذا القانون هذا ان شاء الله من هنا شهر 5 في الصيف غيتفتح ان شاء الله القانون. الله يسهل على الجميع. لذلك كنوصي ديما الاخوان على البروفا، الا كانت متاحة لك شهادة السكنة ديرها، كان الترخيطه ديال الطبيب، اي حاجة ورقة رسمية فيها الاسم ديالك وال numéro de passeport ديالك، سواء تصيفط الفلوس، سواء كنتي مشارك في شي جمعية، مندمج في شي جمعية، كنتي داير عمل تطوعي مثلا في الكروز روخا، المهم كنتي داير شي حاجة والسميه ديالك والكنية ديالك وداك الشيء، ديك البروفا راه هي مباليه. والله يسهل على الجميع. ولكن كيبقى القانون اللي ماشيين فيه من شحال من عام هادو 3 شهور، ما خصكش تقطع ما بين، ما خصكش تقطع بروفا يعني اكثر من 3 شهور، اكثر من 90 يوم. كيخصك ضروري ما تقرب تبان لك كملت 90 يوم خصني ندير بروفا، سوا سات سكنه، سوا هادي، سوا نمشي على الطبيب، سوا هنا، سوا. المهم خاص ضروري بالنسبة للاخوان اللي جالسين بلا اوراق وكيجمعوا بروفات باش يصايبوا اوراقهم. الله يسهل على الجميع. ولنا عوده ان شاء الله لهذا الموضوع هذا، وغنعاودوا نزيدوا نفصلوا فيه اكثر ان شاء الله. فما تنساوش تدعمونا وتبارطاجيو فيديوهات ديالنا ان شاء الله باش يعاود يرجع التفاعل ان شاء الله. الله ييسر امور. انا ما كنخرج ما كندير فيديو حتى كنكون متيقن من شي حاجة، ما كنبغيش نبقى نخربق وما كنبغيش نبقى غير باش تطلع زعما التفاعل وداك التخربيق على الخوا الخاوي. لا، كيخص حاجة تكون مزيانه. وانا دائما كيف ما كنقول لكم كنعتبر القناة ولا الصفحة فهي صدقه جارية، قبل ما انها تكون يعني تعطي الفلوس ولا تعاون في واحد الناحية، فكنعتبرها صدقه جارية. الله يسهل على الجميع. حتى لهنا يكون سهل هاد ال reel ديال اليوم. ان شاء الله في ال week-end نعاودو نديرو شي جولة عليه ان شاء الله ونفصلوها. الله يسهل على الجميع. تحياتي.